السؤال الأول يقول إلى زهراء: بيت ليس فيه جدران وحجرات، ما هو هذا؟ بيت ما في لا غرف ولا جدران. إلى زهراء السؤال، ما هو إليش؟ ها فاطمة لا تتكلم. لا جدران ولا غرف. ولا غرف. الشارع. الشارع؟ ها؟ اي ما في لا غرف. شارع بيتك؟ لا اوكي. تنقربتين مساكن، مو الشارع هذا. ها يلا وصلنا كم؟ يلا توصلين اللي صارت دقيقة بصير خلاص انتهى، باقي 5 ثواني. 4 المطار. لا خطأ. محطة البترول. خطأ. الإجابة خاطئة. في أحد يقدر يجاوب؟ من هو؟ قولي الجواب. فقيرين. ها؟ فقيرين. الفقيرين؟ لحظة خلنا من هو؟ قولي. فقيرين. فقيرين. حيدر عندك جواب؟ رضا عندك جواب؟ البيت اللي قاعدين يبنون به. كلكم إجابتكم خاطئة، والإجابة هي بيت الشعر. بيت الشعر. اللغز الثاني، نبدأ بحيدر. عندما تلسعك بعوضة كيف تعرف أنها ذكر أو أنثى؟ إذا لسعتك بعوضة شلون تعرف أنها ذكر لو نفيها؟ بعدين هي كبيرة. ها عجزت لو نروح نشوف غيره؟ أعرفها من لونها. لا أنا أبغيك أعطني جواب، مو تسألني. من لونها. خطأ. من هو عنده إجابة؟ رضا. أعطي رضا. يلا يا رضا. إذا لسعتنا بعوضة شلون تعرف إنها ذكر أو يعني نفية؟ بنية أو صبي. بابا أنت وجهي. اسكت، مو دورك. مو بنية ولا صبي. شلون تعرف إنها صبي لو بنية؟ لا هي بنية ولا صبي؟ عجل ويش؟ نوع من الحشرات. نعم هي نوع من الحشرات، بس ذكر أو أنثى؟ بنية أو صبي. أعجز رضا. زينب عندش إجابة؟ صبي. ليش عرفتينها صبي؟ لأن هذا اسكت لا تزين. لأن هذا اسمها صبي. خطأ. زهراء. بعوضة اللي هي الأنثى، وبعوض اللي هم الذكر. أنا الحين أقول ليش، شلون تعرفين إن هذه البعوضة اللي لسعت نفية أو ذكر؟ يقول ليش؟ وايش؟ إذن كيف لساعاتك شوفي وهي أنثى. شوف. ها؟ الذكر بس يلسع. الإجابة خاطئة. النفية هي اللي تلسع فقط، الذكر ما يلسع، ما يلدغ، ما يلسع. أوكي؟ فكلكم إجاباتكم خاطئة. من خفف من صعوبة الأسئلة. السؤال نبدأ نسأله إلى رضا. بقول لك جملة اللي هي أكلت فلفل فتفلفل في فمي، كم فاء في ذلك؟ أكلت فلفل فتفلفل في فمي، كم فاء في ذلك؟ 3. الإجابة خاطئة. لحظة. حيدر يقول عند الإجابة وأقول الإجابة. ولا واحدة. كلمة ذلك ما فيها ولا فاء. الإجابة صحيحة، وحيدر فاز ب5 ربيعات. السؤال لغز الرابع. أنا أخاف حيدر يغش علي لأني قاعد صوبي. بابك عندي. ايه انزين. أنا هذيك المرة. لحظة كلام زهراء صح. هذا الغدار حيدر لازم نهرب عنه
الحين دور زينب. انزين زينب يا انزين، نسأل السؤال الحين اللي بنبدأ بزينب. سؤال جدا بسيط. ما الذي تراه في الليل 3 مرات والنهار مرة واحدة؟ وإيش اللي تشوفينه في الليل 3 مرات وفي النهار تشوفينه مرة واحدة؟ جاوب. عندش الإجابة؟ جاوب. ننتظر الإجابة. أول شيء مرة واحدة هذا. وإيش اللي تشوفينه في الليل 3 مرات وفي النهار تشوفينه مرة واحدة؟ انت قلت النهار 3 مرات والليل. لا في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة. بعد أنا أقرأ جملة قراءة مو حفظ يعني عشان في الليل أنا هادف اللعبة أنا قمت لعبة فورتنايت. قربت. اي قمت هذا. قاعد عدل بابا. انزين. إذا تقدرين تطالعين الكاميرا وتقولين لها أحسن بعد. يلا. 1. علمت حلمة إن أنا هذا في لعبة اسمها فورتنايت. عرفت هذا، علمت إن أنا أعرف أبني. الإجابة خاطئة. أعطي زهراء ممكن إنها تعرف الإجابة. بابا انتين كنتين واسمه قريبة بس غلط. يعني في الليل شي واحد. في الليل تشوفينه 3 مرات انزين، وفي النهار تشوفينه مرة واحدة. النهار اشوف الاكل الريوق. زين. وفي الليل العشاء. زين العشاء. في الليل 3 مرات. يلا قربت زهراء قربت. العشاء. استفيدوا من اجابتها. والبلاي ستيشن والتلفون. البلاي ستيشن تشوفينه بس بالليل. العشاء. والتلفون. العشاء والتلفون تشوفينه بس في الليل. أنا التلفون في العصر ما أشوفه. يعني شي لازم بس في الليل. في الليل تشوفينه 3 مرات. العشاء والسرير والحجرة. هو نفس الشيء، بقول لكم اسهل، هو نفس الشيء بس في الليل تشوفونه 3 مرات وفي النهار تشوفونه مرة واحدة. نفس الشيء، هذا هو الشيء. اشوف لحظة. اشوف العشاء في الليل. خطأ. الإجابة أشوف الشمس في الصبح كل يوم. نعم. 3 مرات أشوف في الليل. نعم. وإيش اللي تشوفه 3 مرات في الليل؟ هي الشمس تشوفها 3 مرات في الليل أنت؟ إذا أنا قلت لك تشوفه 3 مرات في الليل وتشوفه مرة. أشوف في الليل 3 مرات. هذا يعني ما جاوبت. هذا التلفون يخلونك تشوفه 3 مرات وفي النهار مرة واحدة. الإجابة خاطئة. أبوي أنا عط منشوف حيدر. الأجهزة الإلكترونية. خطأ. في النهار أشوف الشمس، وفي الليل أشوف 3 مرات القمر. الحين بابا لو كتبتون الليل كم لام فيها؟ 3 مرات. 3 مرات. ولو كتبتون النهار كم لام فيها؟ واحدة. لام شمسية الأول. فخلاص وضحت. الليل 3 هي لامين. عرفت الإجابة. واللام الأخيرية. عرفت النجوم أشوفها 3 مرات في الليل، وأشوف الشمس مرة واحدة. تعالي فاطمة قولي. أشوف الشمس مرة واحدة في الصبح. خلاص جاوبت. شوف 3. السؤال إلى زهراء اللغز يقول ليش ما الشيء
الذي إذا غليته جمد؟ ما الشيء الذي إذا غليته جمد؟ تغليه تحط عليه النار يجمد. البيض. أحسنتي. ليش 5 ربيات. السؤال الحين ينتقل إلى حيدر. ما هو الشيء الذي يمشي ويقف وليس له أرجل؟ يمشي ويقف. يمشي ويوقف وما له أرجل، ما عنده رجايل. يلا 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 قرب الصوت صوت، مو واجد، مو هالقد كذي بس عشان لا. فاطمة تعالي بسأل فاطمة، في شيء يمشي ويوقف وما عنده رجايل، ويش هو؟ في شيء يمشي ويوقف بس ما عنده رجايل. لا وش ما عنده رجايل. مسكين ما أدري بابا، بس يقدر يمشي ويوقف يصيره. سيارة فيها رجايل. هل التايرات ما فيها أياجي؟ ما عنده أرجل قالوا لك. في شيء يمشي بدون أرجل. بابا حبيبتي لا تطيحين التليفون، خلي شيء هو اسمه. تعالي صوت. تعالي قاعدي على الكرسي، لا تلمسين بابا هذا لأن هذا تخربين. عقارب الساعة. عقارب الساعة. أنا عرفت. القارب. يوقف. بعد قارب ترى إجابة القارب. بابا خلي أنا قلت عقارب الساعة. عقارب الساعة. صحيح. حيدر إجابة صحيحة. زين. رضا، السؤال إلى رضا. ويش الشيء اللي عنده 4 رجايل وما يقدر يمشي؟ جاوب. فيه 4 رجايل بس ما يقدر يمشي. يلا. جاوبت عليه. حيدر اسكت. ننقل السؤال. لا فاطمة لا تسحبينه. ننقل السؤال إلى زينب. يلا زينب قولي. دجاجة. الدجاجة ما لها 4 رجايل بابا؟ دجاجة ما تمشي. الدجاجة فيها 4 رجايل. الدجاجة فيها كم رجول رضا؟ بابا خليني بجاوب. عرفت الجواب. انزين. أنا بابا أنا. لحظة. أنا عرفت الجواب. زهرة. الكرسي. سيارة. نفس الشيء بابا. سيارة. إجابة صحيحة. صار إلى زهراء. رجال في 4 رجال بس ما يمشي. وش كنت بتقول رضا؟ كنت بقول نفس الإجابة اللي قالها حيدر، سيارة. انزين. سؤال جديد. تعالي زينب. تعالي مكانها. زينب، ما حد يتكلم. أين يقع البحر الذي ليس فيه ماء؟ البحر اللي ما فيه ماء في وين يصير؟ جاوبينا يا زينب. خريطة. بابا يا زينب. ولا زينب تعلمها. إجابتها صح له. لكن علمت. تعالي مني فوق. سمعناك. انزين. الحين دور رضا. السؤال يقول يسير يمشي بدون رجولين وما يدخل إلا في الأذنين. لا. انزين رضا، السؤال يقول يسير بلا رجلين، يمشي بدون رجلين ولا يدخل إلا في الأذنين. وش الإجابة؟ تعالي بس الصوت. الإجابة صحيحة وصارت إلى 5 ربيات. وبذلك لحظة. تعالي فاطمة، دور فاطمة تجي نسألها. تعالي بابا. فاطمة. تعالي. تباعلي. فاطمة ركب. نسأل فاطمة سؤال الكل يسكت. في شيء دائري ولونه برتقالي وانتين ساعات تقشرينه، هذه ويش الشيء الدائري اللي لونه برتقالي وتقشرينه هنتين؟ جاوبي. العقب تاكلينه. ويش؟ قوليها في الميكروفون. ويش؟
متكالح. صحيح، الإجابة صحيحة، ولها 5 وفيها صفر. قوليها.